مرحبا بك في الجزء الرابع من سلسلة التوجيه السريع اللي غادي نشوفوا فيه طرق إبداعية جديدة باش تلقى اختصاصات جداد، اختصاصات إبداعية اللي قليل اللي كيعرفوهم، اللي فيهم الفلوس، فيهم النجاح، اللي عدد ديال التلاميذ ما عمرهم فكروا فيهم، واللي من هنا 2020 2025 عندهم مستقبل. وغادي تشوف من هنا لافان ديال الفيديو على الاقل واحد جوج ثلاثه ديال لي دومين غادي يتزادوا لك جداد ما عمرك فكرتي فيهم. اللي كيوقع بعض المرات هو انه انت فاش كتشوف دوك لي دومين تراديسيونيل، لي دومين الكلاسيكيه ديال التوجيه، انجينيور انفورماتيسيان، انجينيور سيفيل، فورماسيان، ميدسان، بيدياتر، تيبانوا لك انت عادي، تيبانوا لك زعما شي حاجه بانال، شي حاجه اللي ما كتحس بهاش كتجرك انت، ما كتحس بهاش ما كتحس بهاش مولماك كتصلح لك، كتعيا تسول ما كتلقاش شي كاع ما كيقول لك شي تخصص جديد احسن. او لا يمكن عندك انت مشكله اخرى انه كتوجد دابا الباك حور في 27 عام او 33 عام وعندك ديك لا ليميت داج، انه منع عليك سيغتان زيكول، ما تقدرش تمشي للانسا، ما تقدرش تمشي للسي جي، وكتولي كتبان لك غير لافاك. وفي لافاك الاختيارات حتى هي محدوده، كتولي كتحس براسك مزحوم، مزاحم، ما حاملش راسك، مفقس، وانت بغيتي تخدم، انت بغيتي تراجع، بغيتي تحط الفلوس، بغيتي تحط الوقت، بغيتي تبدا من جديد باش دير فورماسيون مزيانه، وكتحس بحال شي بنادم تيدير لك العصا في الرويضه، بحال شي بنادم ما حاملك دير لك العصا في الرويضه، ما شنو درتي ليه انت والله اعلم. ولكن فريمون كتحس بحال هكا، كتمشي كتسول كتشاور مع بنادم تيقول لك عرفتي ولدي اش دير، عرفتي غتمشي غادي يجمع لك واحد 6 ولا 7 المليون وغادي تمشي تدفع لك، اول حاجه غادي تمشي تدفع الجرين كارت الامريكان وتسنى رزقك، ديك 6 ولا 7 المليون غادي تمشي تقلب لك على شي فيزا مزيانه للسعوديه راه كاينه تما الخدمه، وغادي تميك عليك من هذا صداع الراس. اولا واحد اللي كيزيد يكمل عليك تيقول لك متابعك انت في نيويورك ولا في امستردام، سير ولدي فيق من القلبه، سير جمع راسك وسير تخشى لك شي ايكول ديال الكوميرس بحال عباد الله، تخرج منها وسير قلبك على شي خديمه ودفع فليسات وتخبى وسير كل خبيز مع راسات. بحال هاد النوع كيطحن لك الاحلام ديالك، كيطحن لك داكشي اللي بغيتي تزيد انت لقدام. عرفتي بحالاش كيفكرني غير بديك الماكينه ديال الكفته اللي عندك الززار، تدخل ليها اللحم كتخرج عليك بطاطا من الجهه الاخرى، تخرج عليك روينه من الجهه الاخرى. دونك تبعد على هذا بنادم، هذا خينا هذا ما عمرو سمع على شي حاجه سميتها اورتوفونيست، ما كيعرفش شنو كيدير هذا، ما عمرو سمع على انجينيور اش كيو او ايجيان كاليتي انفيرونمون، ما عمرو سمع على ان ماستر ديال لاميناجمون تيريتوريال. دونك كاع هادشي ما سمعتش عليه، هذا ما سمعش انه راه كاينين دي تكنيسيان اللي كيديفلوبيو دي جو بوغ اندرويد كيضرب حتى 50,000 درهم، 5 المليون في الشهر. انا اورتوفونيست اللي هضرت عليه تيضرب حتى 2 المليون في الشهر. الانجينيور اش كيو او هذا كنعرف انا مين اللي خدام في كازا ب 25,000 درهم، 2 المليون ونص. دونك كاع هادشي ما كيعرفهمش، كيضرب كاع هادشي في الصيرو، ما عرفش. الوغ في هذا الفيديو الا كاع بنادم هذا ما حاملوش، في هذا الفيديو غادي نشوفوا شي طرق ابداعيه. وهنا واحد التحدي صغير، انه الا انت ما عندكش مع عرفتي اللاوعي، الا ما عندكش مع كيفاش تستعمل العقل الباطن باش تلقى افكار جديده، الا كنتي من دوك التلاميذ اللي ما كيقدرش يحبس داك العقل الحساسبي ديال الموديول ديال المعادلات ديال الحساب، ما كيقدرش يحسبو، تقدر ديرونجيك واحد شويه هذا الفيديو، تقدر ديرونجيك هاد الميثود اللي غادي نشوفو، ولكن خذها كوم ان جو، خذها بحال واحد اللعبه كنلعبوها انصومبل وكنلقاو بها دي شوا ديفيرون.
وبين قوسين انا ما كنتش كنفكر بحال هكا، حتى انا كنت بحالك. اذا كنتي بنادم بحالك كنت انا دو فورماسيون انجينيور، دونك عندي مع الارقام، عندي مع الحساب، المعادلات. دونك شي واحد اللي تيجي تقول لي لا وكاين البنك العقل اللاواعي، العقل الباطن، ما تسرطاتش لياش، ما كتسرطلياش. حتى كنقرا على ناجحين، على دي ليدر انترناسيونال اللي كلهم تيتكلموا لك على الابداع، كيتقول لك انه 90% ديال النجاح ديالو جاي من الابداع، جاي من الصوت الداخلي ديالو. كاين فيهم اللي مشى بعيد في هذا البحث على الابداع، كاين اللي كيعطى على كوكايين، الكراك، كاين اللي مشى بعيد في شي دي كوكتيل بين الفودكا على الويسكي على البوربون على لا كوك. بون ما غاديش حنا نمشيو حتى لهاد لو نيفو هذا. انا ما كنشربش وما كنكميش، مي باغ كونطخ جربت دي ميثود ان بو تما مفروحين اللي بون ما كنعاود ما كنهضرش عليهم اون بوبليك بزاف، مي جور مثلا اون بيتيت ميثود بور تروفي دي زيدي. تمشي تقلب سور يوتيوب على واحد اون ميوزيك او هازار اللي تحطي فيها وتخدمها بوندون 5 مينوت وتسد البيت وتديرها او ماكسيموم وتشطح بوندون 5 مينوت. ماشي شغل كيفاش كتشطح تفروح مع راسك، فهمتي؟ بوندون 5 مينوت. من بعد ديك 5 مينوت كتجيك الورقه والستيلو كيخرجوا لك واحد 5 ديال الافكار ما عمرهم كانوا يطيحوا عليك. اولا وحده عاوتاني تري سامبل، غادي تمشي للبيت ديال التلفازه عندكم ياك، غادي تمشي حدا التلفازه، غادي تعطي التلفازه بظهرك وغادي دير تما مخده وغادي تكا وغادي تبدا تفكر في اي دومين، غادي يجوك افكار مختلفين على كاع دوك اللي كانوا عندك. انا ما عمرك ديك البلاصه ما عمرك ريحتي فيها ياك، تري فاسيل. دونك فاش كنقلبوا حنا على هاد لا ليست غادي نشوفوا في لا ليست دو 100 اون ريشيرش دو d'idées nouvelles, une recherche d'idées innovantes. Donc جرب هذه القضيه، ريح حدا التلفازه، الصق مع التلفازه ولا عطيها التلفازه بدارك ودير واحد المخده وتكي على الطبيله وبقى تجاوب على تشوف هذا الفيديو. حاجه اخرى حتى هي مفروحه ديال لا دوش فخواد. الوغ لا دوش فخواد ماشي دوش بالماء بارد، لا هذه كتعمر فيها البانيو بالماء بارد ومن بعد كتمشي وكتجيب واحد 2 سطوله ديال دوك لي كوب ديال الثلج، عرفتي اللي كاينين لي كوب ديال الثلج، 2 سطوله منهم ديزا ومن تما بشاخ كتخويهم تما وكتخليهم حتى كيذوبوا، كتقلب الماء عرفتي كتلقى 1 دوغري ولا 0 دوغري وكتخشى فيه تما بوندون 10 مينوت، كتخشى وما كتعاودش تطلع 10 مينوت ومن بعد لي 10 مينوت كتنوض بحالك بالزربه تجري وكتشرب ايترو ديال الماء سخون. كنضمن لك انه فاش كديرها على فان كيجيوك شي افكار ما عمرهم طاحوا عليك. بون بغيف ملي كيجيو هاد الافكار كيجيونا من جوستومون من العقل الباطن. ولا ميثود علاش كنتكلموا هاد لا ميثود جاتنا من الاساس ديال لي طرافو ديال لو دكتور ماكسويل مالتز. هذا سي ان شيروجيان استيتيك ديال الجراحه ديال الوجه، كان في 1950 الخمسينات ديال القرن اللي فات، وبالضبط على الكتاب ديالو اللي خرج في 1960 اللي كسماه بسيكو سيبرنيتيك، لا بسيكو سيبرنيتيك، اللي كيتكلم فيه على هذه الفكره ديال العقل الباطن اون ديتاي، وكيتكلم على الفكره ديال انه العقل الباطن ما كينسى حتى شي حاجه، كيتفكر كل شيء، كاع داكشي اللي داز عليك في حياتك كله هو ما كينساش، كل شيء مكتوب في شي بلاصه. من بين الاشياء اللي تكلم عليها هذا الدكتور ماكسويل تكلم على لا ميموار ديال العقل ديال البنادم، يعني الذاكره، وتكلم على الفكره اللي كانت قبل من هذا الدكتور مالز، هي ان الدماغ ديال البنادم لا ميموار مرتبه بحال واحد البلاكار كبير، كان ليماج دو بلاكار، كيعطيو ليماج ديال لو بلاكار كبير وفيه دي تيغوار، فيه مجوره كتحل المجر كدير فيه واحد القصه ولا واحد لانفورماسيون ولا واحد ليفينمون وكتسدو.
داك البلاكار بيان سور كبيره بزاف عاد كتعمرو حتى كيعمر. الوغ اون فوا كيعمر بغيتي تاخذ شي انفورماسيون كتحل البلاكار كتمشي للمجر كتحلو كتاخذ الانفورماسيون. ولكن في الوقيته فاش كيعمر هذا البلاكار شنو خصك دير باش تزيد شي حوايج اخرين تما؟ بقى خصك تحل البلاكار تحل دوك المجوره تخويهم ترميهم ترمي داكشي اللي فيهم حتى تخوي دوك المجوره عاد عاوتاني تقدر دير فيهم حوايج اخرين. دونك كانت ليدي ديال لا ميموار à l'époque les scientifiques à l'époque كانوا تيفكروا بحال هكا ان لو بلاكار بحال هكا خدام. دونك اون فوا عمرو كاع دوك المجوره كاع لو ايكاز خصنا نخويو دوك المجوره باش نديرو حوايج اخرين. دونك في هذه الحاله كتولي كتفقد دي ميموار يعني شي حاجه اللي كنتي عاقل عليها شحال هادي كتمشي مزيان. الوغ ابخي لو طرافاي ديال دكتور ماكسويل بدا اتجاه اخر في التعامل مع العقل الباطن اللي ولا دابا كنعرفوه بحال كوم لا فيزيون ديال لو ديسك دور. انه دابا كنشوفوا لي ساينتيفيك كيشوفوا لا ميموار يعني الذاكره ديالنا بحال ان ديسك دور اللي كبير تا هو كتعمرو بلي زانفورماسيون كتكتب فيه كتكتب واحد الوقيته كيعمر. اشنو كدير؟ كتمشي لواحد الجهه من هذا لو ديسك دور وكتفورماطيه كتمسح داكشي اللي فيه ومن بعد كتعاود تعمر تما كتعمر حتى كيعمر مزيان كتعاود ثاني تفورماطي كتمسح وكتعاود ثاني تكتب تما اكسيتيرا 10 20 30 مره. ولكن شنو هو الاختلاف؟ الاختلاف هو انه بحال لو ديسك دور انفورماتيك منين كتفورماتي المره الاولى والثانيه والثالثه والرابعه دوك المعلومات اللي انت قلتي عند راسك راه مسحتيهم راهما باقيين تما في لي شون مانيتيك في الديسك دور. الديسك دور بيان سور عرفت انه فيه دي مومون مانيتيك اللي كيتبدلوا اللي كيعطيونا دي 0 اي دي 1 اللي كيعقلوا على لانفورماسيون. دونك اشنو هي الفكره؟ الفكره هي انه واخا تفورماتي 10 المرات كيبقى ديك لا ميموار القديمه اللي لتحت راهي كاينه تما. و اون انفورماتيك كنعرفوا انهم كاينين دي لوجيسيال سبيسياليزي اللي تقدر تاخذ الديسك دور ديالك دير فيه مثلا واحد الفيديو وتمسحها وتفورماطي الديسك دور المره الاولى والثانيه والثالثه والعاشره ياك. ومن بعد نعطيوه ان انجينيور انفورماتيسيان سبيسياليزي وكيدخل باللوجيسيال وتيجبد لك لا فيديو اللي كانت في الاول من بعد الفورماطاج 10 المرات من بعد الفورماطاج حتى 50 مره. مثلا حنا كانت وقعت لينا في فرنسا في الدكتوراه كان ان بروف تحرق ليه الديسك دور ديالو وفيه عرفتي الخدمه ديال لي ريشيرش لي بابي روينه الكحله. و جوستومون مشينا قلبنا على دي سوسيتي اللي كيديروا هذا ولقينا اون فيت بلوزيور اون فرانس و لا سوسيتي قالت لنا باش نريكوبيري لكم 30 جيجا غادي تخلصوني شي 4000 اورو ديك الساعه اون فرانس 4000 اورو يعني 4 مليون سي ريان دو تو. دونك ايماجين سي لا ميم شوز اللي كاينه عند لي جوندارم عند لي اف بي اي ولا بلا كاع ما تمشي بعيد غير في المغرب في المخابرات يا دي سيلول انفورماتيك اللي خدامين على هادشي. مثلا بوغ لي بيراط كونتر لو بيراتاج انفورماتيك كيستعملوا بحال هاد لي سيستيم. اي حتى لدابا باقا ليدي هي انه ما تقدرش تمسح شي حاجه من ان ديسك دور كتقدر دائما ريكوبيرها من بعد. بون خاصك لي لوجيسيال خاصك لي سيستيم انفورماتيك سبيسيفيك ولكن كتقدر دير هادي ما عليناش. الفكره ديالنا هي انه كاينه جوج ديال الحوايج بين العقل الباطن اللي خاصنا نحيدوا المجوره نخويوهم ونفقدوا شي حوايج. من جهه اخرى الفكره ديال ديسك دور جميع داكشي اللي كاين تما كيبقى. دونك الهدف ديالنا حنا اون فيت في هاد لا ميثود لا ليست دو سون هو انه غنمشيو لو ديسك دور ديالك ونقلبوا على افكار على التوجيه على شي دي زيدي ديال خدامي ديال وظائف شفتيهم ولا سمعتي بهم ولا غير تصادفتي معاهم في شي بوست ديال الفيسبوك واخا الثانيه وحده شفتي هكا وقلبتي ومشيتي تشطنطي بحاجه اخرى. الوغ هاد لي ميثود اللي غادي نديرو غادي يجروهم لينا من العقل الباطن. واخا
فراس واحد الجزء من الدماغ تيقول لك الدكتور مهاري حماق تسطط تفروح ماشي مشكل، ولكن تبع معايا حتى الفان ديال الفيديو غادي يبان لك انه فعلا هادشي اللي كنقول راه خدام. ما عليناش. لا ميثود لا ليست دو 100 هي طريقه باش نجبدوا 100 ديال الاختيارات ديال التوجيه، 100 ديال الاختيارات ديال التوجيه جداد مفروحين في شكل مختلفين على داكشي اللي فكرتي فيه حتى لدابا. الوغ كيفاش غادي نديروها؟ نخدموها ب 20 ب 20. كل 20 غادي نعطيك واحد السؤال في واحد الشكل بحيث يخدم دماغك يستعمل فيه العقل الباطن. دونك دائما كما قلت لك في الاول غنخدموها بحال ان جو، سي ان جو مفروحين ناشطين ضاحكين وحتى نلقاو هاد الاختيارات. ماشي مشكل اذا لقيتي اختيار ماشي تقول لا هذا في شكل صعيب ما يمكنش هذا، لا جاتك اون ايدي تو نوت غادي تكتبها ودوز، تكتبها ودوز، تكتب ودوز. با دو جوجمون، ما غاديش نحكموا على الفكره واش تقدر ديرها ولا ما تقدرش ديرها، واش مزيانه ولا ما مزياناش، ما شغلناش. الافكار اللي غادي نجبدوا غادي تقيدهم حتى نكملوا الليست ديالنا. دونك تبع معايا هاد الميثود كيما نقول لك اكزاكتومون، تبعها حرفيا. بطبيعه الحال غادي خصك ستيلو ورقه كيما العاده. غادي نقول لك غنطرح لك لا كيسيون كيفاش تقلب، فين الاتجاه تقلب. حبس لا فيديو تقيد ليا لي 20 بروميير اونسويت نكملوا اونصومبل. مزيان. الوغ نشوفوا نبداو ال 20 الاولين من لا ليست ديالنا 200. ال 20 الاولين الوغ بغيتك تاخذ واحد الورقه تكتب في العنوان ديالها 20 خدمه سلاش وظيفه الاكثر حماق اللي سمعتي عليها في حياتك كلها. 20 وظيفه ولا خدمه الاكثر حماق المفروحه اللي عمرك سمعتي بها في حياتك. اوكي مزيان. اونسويت تمشي للورقه 1 2 3 4 5 حتى ل 20 وغادي تبدا تكتب. الوغ دونك جميع الحوايج حاول تفكر اللي سمعتي بها، اللي قالتها لك عمتك، اللي قالها لك ولد خالك في روسيا، اللي قالتها لك عمتك اللي خدامه في الامريكان، عرفتي كاع اي حاجه في المغرب، في اوروب، في لي زيتازوني، في الصومال، في افريقيا الجنوبيه، ما عنديش مشكل. المهم 20 الاكثر حماقه. بين قوسين مثلا وحده اللي كنت سمعت عليها من دوك اللي مفروحين مزيان، واحد الخدمه في واحد الجزيره في هاواي كتقدمها لوفيس دو توريزم. الواحد الخدمه هي انه كتمشي كتريح في واحد الجزيره، عرفتي دوك الجزر دوك لا بلاج صفراء والرمله زوينه والبحر بالخضر بين داك عرفتي داك اللون ازور بين خضار بين زرق بحال هكا. ما غادي ينقيه، غادي يقابله والو، عطينا واحد الفيلا تما وعطينا كونيكسيون 20 جيجا، والهدف ديالو هو انه يانيمي لا باج فيسبوك ديال الجزيره. اش كيدير فيها؟ تيدير فيها تصاورات، تيدير فيها فيديو، تيصور فيها الطيوره مع الصباح، تيدير فيها فيديو في العشيه غروب الشمس، الصلاه على النبي، الريفريجيراتور عامر، الماكله جايه، النشاط كاين، ومخلص شي 6000 دولار بار موا. كلشي عنده بلون بلوس 6000 دولار. من بين الحوايج الخدامي ايضا اللي حماق، tu peux réfléchir مثلا في الجابون اشنو هما الخدامي اللي حمقين في الجابون. مثلا ما عرفتش كنتي تتبع خواطر فاش كانوا كيديروا على الجابون. كاين في ستاسيون ديال ليسانس واحد خاينه خدامه بالصالير ديالو. اشنو تيدير؟ با مريح في الخرجه ديال الستاسيون، وقت ما شي واحد عمر ليسانس وخارج تجيب ليه هاي تسلم عليه تقول ليه شكرا انك تقديتي من عندنا. حماق كتقول ويلي كومون صافي انه هذاك علاش حاط هذاك السيد تما بين قوسين، وكل ما كانش كيدخل الفلوس هذاك السيد ما يحطوش تما. داكا دونك هذاك السيد منين كنحطوه تما وكيزيدنا 20% في الشيفر دافير في ستاسيون ديال ليسانس كيستحق ديك البلاصه ديالو تما. اوكي دونك راه حبس لا فيديو و جبد ليا 20 من بحال هادو.
ماشي بالضروره في المغرب، في الخارج. عطيت دي زيكزامبل حتى انت كتعرف واحدين اخرين. اوكي مزيان، لقيتي 20. انا الا بنتي ليا كتعكز، يلا 10 لقيتي ما كملتيش 20. فين وحلتي؟ لا كرياتيفيتي ماشي هاديك، مريح حدا التلفازه. Alors bon, une petite méthode pour aider في بحال هاد لي زيكزارسيس اللي خصنا دي زيدي اللي في شكل دي زيدي اللي ماشي عاديين، ما كيطيحوا عليكش عاديين. غادي نستعملوها اون ميثود نعطيها لك ديال الاختصاصي العالمي ديال لا كرياتيفيتي، الباراليل ثينكين، سميتو ادوار دو بونو. الوغ ادوار دو بونو ورانا واحد الطريقه زوينه وسهله بزاف. هاد اجا تحتاج فيها، ولكن تحتاج فيها واحد اللعيبه، تحتاج فيها ديكسيونير بالعربيه ولا بالفرنسي. الوغ غادي تختار جوج ديال الارقام، واحد من 1 حتى ل 20 وواحد من 1 حتى ل 10. مثلا نقولوا 15 والاخر 3. اوكي 15 3. الوغ غادي تاخذ الديكسيونير، غادي تحل واحد الصفحه كما كانت، غادي تمشي لا لين 15، يعني سطر 15. 1 2 3 بالضبط، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. راه في 15 قلنا 15 3 ياك. غادي نمشي للكلمه الثالثه اللي كاينه في هذا السطر. Alors انا عندي rémunéré de pair ensemble. ensemble هي الكلمه. alors عندي نستعمل هذه الكلمه ensemble باش نلقى واحد الخدمه حماق. alors نقدروا مثلا تخيلوا نستعمل هذه الكلمه باش تعطيني فكره جديده. ensemble شي خدمه مثلا كنديروها حنا نورمال، عاده كيديرها واحد بوحدو، دابا غنديروها جوج، ولا دارها جوج غتكون احسن بزاف عاد من دارها واحد. الوغ ولا شي خدمه اللي خاصك ديرها اونصومبل، اللي حماق حتى كتشوفها عاد كتقول واو، نورمالمون احسن يديروها جوج ولا 3 كأنه يديرها واحد. مثلا خدمه سهله، تصور مثلا 3 زارتيست، 3 ديال لي زارتيست كيرسموا ان طابلو. عاده ان طابلو كيرسموا ان سول ارتيست. تصور انه 3 زارتيست كيصايبوا لو ميم طابلو، كيجي كيرسم هذا فيه شي حاجه، تيجي الاخر تيرسم فوق منه شي حاجه، تيجي الاخر تيرسم فوق شي حاجه. اوكي دونك مثلا ça c'est une idée اللي peut-être في شكل ماشي كل واحد، ما عمر شي واحد دار تال دابا، peut-être يكونوا جوج ولا 3 في شي بلاصه في الامريكان، مي بو دو جون اللي تفكروا بحال هكا. داكور دونك الفكره سهله، ناخذوا جوج ديال الارقام، واحد من 1 حتى ل 20 والاخر من 1 حتى ل 10. الاول غادي يعطينا العدد ديال السطوره، والثاني غادي يعطينا العدد ديال او الترتيب ديال الكلمه. الوغ ناخذ شي وحده اخرى باش نشوفهم. ناخذ مثلا 7 سطر 7 الكلمه الخامسه، سطر 7 الكلمه الخامسه. الوغ سطر 7 1 2 3 4 5 6 7 7. Alors Birmingham, verbe de Grande-Bretagne. Alors Bretagne. بريطانيا، بغينا شي كلمه اللي فيها بريطانيا. الوغ شي خدمه في شكل الحماق اللي خدامه غير في بريطانيا، بريطانيا فاش كنتفكروا بريطانيا كنتفكروا بيج بان، كنتفكروا مثلا دوك لي غارديان، عرفتي الغارديان اللي عندهم داك الطربوش كحال الكبير في اليوم. شي خدمه اللي الحماق كاين غير في بريطانيا. الوغ بم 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 حماق
اوكي وحده اللي متخدم ابوبخي في بريطانيا. ان فوتوغراف ايريان عرفتي بدوك لي درون، لي درون كيطيروا من الفوق وكيصوروا من الفوق. مثلا نقدر ندير ان سيت ونبيع فيه لي فوتو ديال الدار ديالك انت في بريطانيا من الفوق. مثلا تكون مريح انت في الجردة ديالك ولا فين ما عجبك، كيما عجبك انت تطلع للسطاح وتهجج من السطاح ونصورك. انا نطلع بالدرون تاع 1 كيلومتر ونصورك من الفوق، نحسبها لك واحد $50 ولا $100. مي سي ان تروك سامبا كوا. داكور دونك الفكره هي هي الفكره عندك. وحلتي باش تكمل 20 تشوازي دو شيفر، واحد من واحد حتى ل 20 والاخر من واحد حتى ل 10 سطر، ومن بعد ترتيب في الكلمات وكمل. السؤال اللي كان هو اشنا هما ال 20 وظيفه او ال 20 العمل الاكثر حماقه اللي سمعتي بهم، اللي شفتيهم، اللي طليتي عليهم في حياتك. مزيان دابا عندنا ال 20 الاولين. اوكي دونك دوزو ال 20 الثانيين. الوغ ال 20 الثانيين كيفاش غادي نلقاوهم؟ غادي نلقاوهم بواحد لا كيسيون هي هادي. تاخذ ورقه غادي تمشي للفوق كوم دابيتود، في العنوان غادي دير اشنا هي ال 20 خدمه اللي كتخلص اغلى صالير في العالم. بغيتك تفكر في الخدامين اللي كيخلصوا احسن فلوس في العالم، يعني اللي كيخلصوا مزيان في العالم. اوكي حاول تفكر فيهم. مثلا خدامين اللي كيتعاملوا مع الذهب، مثلا ان تريدر في الذهب، يعني خدام في البورصه على كيبيع ويشري في الذهب، صا كيتخلص مزيان. الخدامي اللي كيتعاملوا مع لي ديامون، تقدر تكون ان سكولبتور دو ديامون، يعني او لا ان ديزاينر في لي كوليي دو ديامون سبيسياليزي سبيسياليزي. تقدروا تكون دي خدمه اللي مثلا انامي خدام في الانفورماتيك، مي في ان تروك سبيسيفيك في الانفورماتيك، خدام في لا سيكوريتي دي سيستيم بانكير، في دي سيستيم بانكير لي ترانزاكسيون بانكير. يعني خدام منين كتبغي انت تخلص شي حاجه سور انترنت، مثلا دير ان بيمون، هو خدام هذاك لو سيستيم اللي كي اسيوري لا سيكوريتي، انه ما يكونوش دو زاكسيون، ماشي تشري انت ب 150 درهم ودوز لك ان اوتر ان بيراتي جبت لك لو نيميرو دو كارت اكسيتيرا اون باراليل. دونك خدام مثلا في كازا تجاري وفا بنك في هذا الدومين هذا اكسيتيرا. دونك الهدف هو ال 20 خدمه اللي كتخلص اغلى لي صالير في العالم. Ça peut être في ليوت، في الباخرات لي باتو دو بليزونس، ça peut être في les services pour les milliardaires. On sait مثلا في باريس كاينين des agences اللي خدامين على لي سون سبيسياليزي، سي دي تسميهم دي كيسميهم فالي دو شامبر دو لوكس، يعني ان سيرفيس اللي فيه اون سوسيتي فيها 5 ولا 6 ديال الناس، ان ملياردير كيخلص لهم شهريا واحد القدر ديال الفلوس وكيتصلوا بهم، تيجي لباري كيتصل بهم، هكا خاصني جوج ديال التيكيات لا سواغي شيك اللي غادي تكون بعد غدا، لا سواري اللي تقاداو لي تيكي ديالها 15 يوم هادي. ديك لاجونس كتمشي كتجري كتقلب كتطلع للسماء كتهبط كتدور لصحابهم، elle se débrouille باش تجيب ليه دوك les deux tickets. Donc des choses بحال هكا un valet de luxe. D'accord. Donc كيما ديما دونك عندك 20، بغيتك دونك تحبس دابا لا فيديو وتقيد لي هاد ال 20 شنو هما ال 20 خلصه في العالم اللي كيخلصوا مزيان في العالم، اللي كتعرف اللي سمعتي بهم، اللي شفتيهم، اللي
اللي عاودوا لك عليهم. اوكي فازي. مزيان تري بيان. دونك بيان سور الا وحلتي ولا شي حاجه استعمل لا ميثود بلو ديكسيونير. elle marche. نشوفوا ال 20 30. ال 20 30 الوغ غادي نديرهم بسبعه. الوغ السؤال نمشي للعنوان، ورقه جديده في العنوان. انت الا كنتي امريكاني بباسبور الامريكان بناسيوناليتي الامريكان، شنو هما الخدامين اللي في شكل اللي تقدر ديرهم؟ المهم الا كنتي في امريكان في نيويورك مثلا، ناخذ نيويورك. باردون شويه عرفتي الحلق. لا لا رمضان والصادو في اكادير عرفتي ما نعاودلكش هاد الايامات واحد الشوم امبوسيبل. 44 مع 11 الليل. وي دونك ما عليناش. الا كنتي انت في الامريكان خدام في الامريكان في نيويورك، شنو هما 7 ديال الخدامين اللي تقدر تخدمهم في نيويورك في شكل اللي يجيو معاك انت مي اللي تحركوا في نيويورك؟ اوكي دونك حاول تفكر، حاول تشوف الحوايج اللي في شكل مثلا دي تروك اللي خدامين في الامريكان. مثلا جو كوني اون بيرسون في الامريكان اللي سبيسياليزي في نيويورك في لا فوتوغرافي على لونسيان، يعني في دوك لي زاباري فوتو القدام اللي باقي كيديرهم في الظلام وكيعلقوا التصاور وكيخليهم تينشفوا اللعيبات بحال هكاك. مختص في التصاور بحال هكا اون نوار غي بلون. في نيويورك عنده اون اجونس اونيكمون كي في سا اللي بروبابلمون في المغرب ما تعيش بها مزيان، ولكن في نيويورك تعيش بها بخير. ان تروك في لي زيتازوني تقدر تكون ان كاسكادور مثلا، ان كاسكادور بروفيسيونيل. ان كاسكادور بروفيسيونيل عندك طون سي في ديال لي فيلم اللي شنو كدير، سواء مثلا ان كاسكادور في لي زار مارسيو، يعني في شي حاجه فيها لاكسيون الدبزه كتنقز من قنت لقنت، او لا في الباركور. بامال ديال الدراري كيديروا دابا تعاطاو ديرنييرمون الباركور في المغرب. دونك يا دي اون بو فير سا مي في لي زيتازوني دو فاسون بروفيسيونيل. دونك الهدف هو 7 ديال الخدامي اللي الا كنتي انت امريكاني في نيويورك تقدر ديرهم. اوكي دوزيام شوز باش نلقاو 7 الاخرين. الا كنتي انت جابوني في الجابون دابا في الجابون و بغيتي تلقى واحد الخدامي في شكل، اشنو غادي يكونوا 7 ديال الخدامي؟ مثلا خدامي اللي متعلقين بلي مونغا. كنعرف انا هنا في اكادير اللي عزيز عليه لا كولتور جابونيز، اللي دابا تيكتب ان رومان، تيكتب ان رومان ان مونغا، تيكتب ان مونغا، تيرسم ان مونغا، و انامي ديالو هو اللي غادي يدير لي تيتر وغادي يخرج ان مونغا اللي alors que lui il est marocain ولد اكادير سميتو عمر. دونك ان ترافاي كوم سا اللي مثلا كاينين في لو جابون دي ماغازان سبيسياليزي في لو ديزاين ديال الحوايج ديال لي مونغا، يعني ان ديزاينر في الحوايج اللي كيدير الحوايج ديال لي مونغا وتيفصلهم وتيخيطهم وتيبيعهم لي فان ديال لي مونغا اكسيتيرا. دونك الا كنتي جابوني اشنو هما الخدامين اللي تقدر دير في الجابون؟ لا تخوازيام شوز اللي تقدر تفكر فيها الا كنتي ولد ستوكهولم العاصمه ديال السويد. السويد بليز. الا كنتي في ستوكهولم بالورقات بالجنسيه بالناسيوناليتي تما، شنو هما الحوايج اللي تقدر ديرهم في السويد في ستوكهولم؟ الخدامي اللي في شكل ماشي عاديين.
فوتوغراف دو مانكان. ساهله هذه. مثلا كاين ايضا عندهم الخدامين اللي متعلقين بالبحر، لان لا سويد جات على البحر، جات على قريبه للقطب الشمالي. دونك لي ميتي الخدامين اللي متعلقين بالبحر، الخدامين اللي متعلقين بالاستكشاف، الاستكشاف ديال القطب الشمالي. دونك اللي كي اورغانيزيو دي زيكسبيديسيون دي زاجونس دو فواياج اللي كي اورغانيزيو بحال هكا سيمانه غادي نمشيو سيمانه للقطب الجنوبي. تقول سيمانه طالعين سيمانه للشمال وممكن سيمانه في القطب الجنوبي القطب الشمالي باردون. اوكي بديت كنخلط قربت المغرب. داكور. دونك ثلاثه الحوايج. دونك الا كنتي امريكاني عطانا 7 الحوايج اللي تقدر ديرهم. الا كنتي جابوني عطانا 7 ديال الخدامين. الا كنتي ولد ستوكهولم معتق ولد ستوكهولم عطانا حتى هما 7 ديال الخدامين. اوكي. دونك حبس لا فيديو وعطاني هاد لي 21 نوفو برافو وظيفات جداد اللي تقدر دير. مزيان نكملوا. الوغ بغينا نشوفوا دابا 20 الرابعه، ياك 20 الرابعه. الوغ السؤال اللي بغيتك تفكر فيه دابا هو الى بطريقه علميه استطعنا باش ناخذوا الذكاء ديالك دابا وضربناه في 10. دابا يمكن عندك 100 في الذكاء ولا 110 ولا حتى 130 بطريقه علميه. تخيل معايا انك ضربناه في 10 وليتي 1100 1300. شنو هما الخدامين اللي غادي دير؟ شنو هما الخدامين اللي غادي تمشي فيهم، اللي غادي تلقى فيهم راحتك، اللي غادي تتعاطى لهم؟ فكر مزيان، خذ راحتك. دونك دائما عندك 20 في الفوق ديال الدفتر، في الفوق ديال الورقه. الى ضربنا الذكاء ديالك في 10 شنو هما الخدامين اللي في شكل اللي غادي تولي كتفكر فيهم، اللي غادي يوليو كيعجبوك؟ بوم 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 1 2 3 4 5 6 توجور. عندي شي مشكل عندك لو ديكسيونير باش تلقى شي وحده. مثلا ناخذوا 5 2 5 1 2 3 4 5 5 2 publication. Ça s'appelle publication. دونك الا خدينا الذكاء وضربناها في 10 publication غادي نولي كنخرج كتاب كل شهرين. مثلا كل شهرين نخرج كتاب جديد نتكلم فيه على شي حاجه اللي كنعرفها مزيان اللي متمكن منها ونبيعو. الا ضربت الذكاء في 10 ناخذ مثلا 3 3 3 3 الوغ 1 2 3 1 2 3 الوغ سميتها غوند. غوند شي حاجه مدوره، شي حاجه مدوره. اي مثلا الا ضربنا الذكاء في 10 غادي نولي مستشار ماشي مستشار مستشار استراتيجي مثلا في الخطط ديال الكره. في الكره مثلا نغوض ناخذها هي الكره ونكون مستشار ديال مارساي ولا ديال البارسا ولا ديال الريال في الخطط ديال الكره. مع الا كانت فوا 10 سي بوسيبل ياك. اوكي دونك فكر. انا بغيتك تكتب لي 20 من هادو. الذكاء ديالك ضربناه في 10 شنو هما الخدامين اللي غادي تولي كتفكر فيهم؟ حبس لا فيديو كتب لي هاد 20. مزيان تري بيان. الوغ نكملوا ال 20 الاخرى اللي بقاو لينا غادي نقسموهم على جوج نديروا واحد ل 10 و10 اخرين. الوغ ال 10 الاولين الورقه في العنوان بغيتك تكتب لي اشنا هما 10 ديال الخدامي اللي ما كتخدمش وسط البيرو.
10 ديال الخدامين اللي ما كتخدمهمش وسط البيرو. دونك 95% ديالهم في الخارج، يمكن في الطريق، يمكن في الشونتي، يمكن في بلايص انت اللي تفكر. داكوغ. 10 ديال الخدامين اللي ما كتخدمهمش وسط البيرو. مثلا في 2008 كنت انجينيور، كنت شيف دو بروجي في كنصايبو كنانستاليو دوك لي تور ديال التليفون، لي رادار ديال التليفون. دونك بوندون واحد 6 شهور كانت الخدمه ديالي 95% خارج من البيرو. كنجي كنبوانتي نهار الاثنين من 8 ل 10، وكنهز الطوموبيل وكنعلق وكنمشي ندور في المغرب كلها هو. دونك كتخرج سور لي شونتي، كتسوبرفيزي الخدامي في الشونتي. وهادي كاينين تلامذ اللي عندهم هاد الرغبه هما ils se sentent mieux، ما عندوش مع يريح في كرسي، خصو يتحرك يجري، سواء في الطوموبيله سواء في على رجليه، مي اون دور ديال لو بيرو. اوكي. دونك هذا الاولى 10 ديال الخدامي اللي كتخدم خارج على البيرو، ياك. 10 اخرين دونك في العنوان 10 ديال الخدامي اللي كتستعمل 95% منهم غير الهضره. صافي كتستعمل الاورديناتور وهذا ولي دوسي وهذا، ولكن قليل. 95% من هاد الخدامي الوقت ديالك كدوزو غير بالهضره. كيبان لك مثلا ان ان فوندور دون ان ماغازان كيستعمل غير الهضره. يا اشنو شي تيسول على هادي، شي تيسول هادي، تيجاوب الناس. ان شيف دو سيرفيس في ان سونتر دابيل الخدمه ديالو الكثيره بالهضره. alors que par exemple un ingénieur ما كيستعملش بزاف الهضره، غيستعمل بزاف ان اورديناتور، حساب، ورقه وستيلو، دي شوز بحال هكا. دونك كيبان لك ان حتى النوع ديال الخدامي مختلف. داكوغ. دونك هنا عندنا جوج الحوايج. دونك 10 ديال الخدامين اللي كتخدمهم خارج على البيرو، غتلقى 10 من هادو، ثم 10 ديال الخدامين اللي كتستعمل فيهم برينسيبالمون الهضره. برينسيبالمون الهضره، قليل بورطابل، قليل الاورديناتور، مي برينسيبالمون الهضره. سي ميثود لا سبيسيفيك كتمشي كتقلب في العقل الباطن، في اللاوعي، داكشي اللي شفتيه سمعتيه شحال هادي، باش نجيب واحد ليدي من اللور من داك الفورماطاج الثاني ولا الفورماطاج الثالث ديال الديسك دور، باش نطلعوا على الفوق باش تبان لينا وباش نعرفوها، باش حتى هي نعاودو نتفكروها. اوكي. دونك حبس لا فيديو هنا وكتب هاد 10 اخرين. مزيان، فيليسيتاسيون، ساليتي ليكزارسيس، وصلتي كتبتي دابا اون ليست دو 100 ديال خدامي جداد حمقين مفروحين في شكر اللي ما عمرك فكرتي فيهم حتى لدابا. لا ليست ديال 100 اللي فيهم خدامي اللي قليل التلامذه اللي تفكروا فيهم، قليل الناس اللي تيديروهم في لا فورماسيون ديالهم، قليل التلامذ اللي تيقراو عليهم. يعني من جهه اخرى قليل الناس اللي كاينين في لو مارشي دو طرافاي اللي كيعطيو هذا النوع ديال الخدامي. يعني الا كنتي انت عندك وحده من هادو، بطبيعه الحال غتكون بوحدك في وسط ديال واحد السوق، ان مارشي دو طرافاي اللي انت بوحدك فيه، يعني اللي انت مطلوب فيه، اللي انت اللي غادي تاخذ واحد الثمن اللي ما كيعطيوش. الا كان عندنا 5000 واحد، الا عندنا 5000 واحد بلو ديبلوم ديال الكوميرس، انت كتكون فاش كتاخذ شي واحد من هادو كتكون لو سول في داك لو دومين اللي كتهضر. داكور. مزيان. الوغ هاد لا ليست دو 100 بطبيعه الحال ماشي كلهم هاد ال 100 غادي يصلحوا لك، ماشي حتى 50 منهم غادي يصلحوا لك، ولكن في هاد ال 100 عندك دابا تقدر تلقى منهم واحد 10 انتريسون. دونك كيفاش غادي دير؟ الوغ دابا ما غاديش تقيس هاد الورقه، هذوك ليست ديال 100 تخليها، غادي تمشي تكمل النهار تنعس حتى الغدا. غدا تفيق مزيان، عاد بغيتك تهز هاد الورقه
بغيتك تقراها اتيت غوبوزي، يعني مسارح مع راساتك، مع الصباح كتفطر تجبد لا ليست ديالك وتشوفها. وبغيتك تعزل منها 10 ديال لي ميتيي، 10 ديال الخدامين اللي انتريسونت بالنسبه ليك انت، اللي جروك ياك، اللي جروك. من بين هاد العشرة تلقى جوج ولا ثلاثه اللي تري انتريسون، اللي منين كتشوفهم كتقول واو، في الحقيقه هادي واو، يمكن راه شحال هادي كان طاحت على بالي ونسيتها وما عرفتش كيفاش وقعت، تمحات ليا من دماغي. اون فيت شنو درنا حنا في هذا ليكزارسيس؟ اون فيت مشينا خدامي دي زوريونطاسيون، دي اتجاهات ديال الاورينطاسيون كانت في العقل الباطن ديالك، خرجناها من العقل الباطن مخبيه في الفورماطاج العاشر ولا الفورماطاج العشرين، وخرجناها ودرناها عطيناها للعقل الواعي، خرجناها ووريناها دابا، فكرنا فيها العقل الواعي باش يقدر يدرسها. دونك هاد جوج ولا ثلاثه اللي غنخرجوا من هاد المية، غادي تخرج من هاد المية هادو دابا بغيتك تدرسهم بطريقه معقوله، بطريقه مرتبه. اش من طريقه تستعملهم؟ استعملهم لي 3 سي، لا ميثود دي 3 سيركل اللي شفنا في الجزء الثالث. لو سيركل انت، الوالدين ولو مارشي، غادي تطبقها عليهم على هاد لي دو ولا لي 3 كي سون او توب توب، ما تخلي الاخرين، دوك جوج ولا ثلاثه اللي في الطوب ديال هاد ليست 200 غتطبق عليهم لي 3 سي، وغادي تشوف واش يقدروا حتى هما يدخلوا في لورينطاسيون ديالك ولا لا، واش تقدر كينطابقوا كيتوالموا مع داكشي اللي بغيتي انت، مع داكشي اللي بغاو الوالدين، مع داكشي اللي بغا لو مارشي دو طرافاي او لا. داكور، بوتيتر من هاد المية بوتيتر كاينه شي وحده اللي حسن من هذيك جميع دوك الاختيارات اللي طاحوا عليك حتى لدابا. بين قوسين هاد ليكزارسيس هذا كيردك انت من توب 1% ديال التلاميذ المغاربه اللي داروه. peut-être que moins de 1% اللي داروا هاد ليكزارسيس. انت عندك 10000 مره اكثر ديال الاختيارات ديال التلاميذ العاديين. التلاميذ العاديين بطبيعه الحال ما فكروش في هادو، ما يمكنش يفكر في هادو، ما يمكنش طيح على بالو هادو اللي كاينين في هاد ليست ديالك. بيان سور سي نورمال، شفتي كيفاش خرجنا هاد لي ميثود ان بو سبيسيال. اوكي مزيان، دونك طبق عليهم لي 3 سي، وديك الساعات غادي يعطوك اختيار اخر تقدر تخليه ولا تقارنه مع الاختيار اللي خرجنا به من الجزء الثالث. الوغ حتى لدابا جو بونس في هذه الاجزاء 4 ديال لا فورماسيون خرجنا اختيارات واضحين، 2 3، ومن بعد بدينا كنفلتريهم حتى خرجنا وحده. من بعد اليوم شفنا اختيارات كثيره كيحلوا الافاق ديالك بواحد الطريقه واسعه، وغادي تختار منها حتى هي وحده. دونك التساؤل اللي كيبقى عندك دابا هو واخا استاذ يعني كاع اخترت هذا الاختيار هذا اللي في شكل اللي ماشي بحال الناس الاخرين، ولكن عندي عقبات اخرين، عندي عقبه ديال الفلوس، عندي عقبه ديال النقاط في الوطني، عندي العقبه ديال النقاط في الريجيونال ضعاف، كيفاش ندير باش نتعامل معهم باش نمشي في هذه الاورينطاسيون؟ لان دابا بانت لي هذه البوصله فين غاديين، بانت لي ان الخريطه اللي كنت ديالي غاديه هنا، وخاص وكتبان لي الطريق هنا صعيبه ومعنكشه وفيها عقبات. دونك كيفاش نتعامل مع هذه العقبات؟ فلوس، نقاط طايحين، انا في عمري 33 عام، جو سي با، بحال هاد غادي نشوفوهم في الجزء الخامس ديال لا فورماسيون، وغادي نعطيك دي ميثود حتى هما باش تغلب على كل وحده من هادو. بون تسالات لا فيديو بون ديال هاد الطرق اللي ان بو مفروحه ان بو في شكل هذا، كنتمنى انك تكون استفدتي منها وتبعتي هذا. خصاتك شي 10 ولا 20 رجع وتبع لا ميثود اللي شفنا ديال ادوار دو بونو افيك ان ديكسيونير توصل حتى ل 100 اونتر بارونتيز مع تلاميذ اخرين مشيت فيها حتى ل 200 حتى 300 اختيار، عاد منهم جبدنا 2 ولا 3. دونك سي بوسيبل، سي با ان تروك ديفيسيل هذا. بالتوفيق ونتلاقاو في الجزء الخامس ان شاء الله.